السلام عليكم الاخوان، بونسوار اتوس يا توت. مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش نشوفوا الكينتي تاع غدا اللي غيكون ديمونش لو 4 افريل 2021 مع الجوج ربع ديالنا في رينيون ان كورس 3 في التيران اللي هو اوتو تنقاس. دونك مالغري الظروف اللي عندنا والظروف صعيبه بزاف ومشاكل وبزاف ديال الحوايج، دونك جينا باش نديرو هاد الفيديو هذا. واخا غادي يوصلكم شويه معطل، درناه على قبل شي ناس يعني وليت كنحشم منهم كيكتبوا كومونتيرات زوينين وكيأيدونا بالجيمات وبزاف د الحوايج. واخا هما قلال يعني كيبقى فيها الحال لي لايك 400 ولا ما شحال، وانا عندي كثر من 4000 اللي كتشوف الفيديو ديالي لي هما رسميا معانا. مي بون تا هما المهم راهما معانا، هادشي اللي كاين. وعارف شي وحدين كيبغيو لينا الخير، واخا بعض المرات حنا كنتخلصوا هما ما كيتخلصوش، كنحس بهم كيفرحوا من قلبهم لينا. دونك على وجه دوك الناس حنا قررت باش ندير هاد الفيديو نتاع اليوم. واخا الضغوطات عليا بزاف وبزاف وبزاف شي مشاكل بزاف. المهم هادي نقطه بقات بوحدها. النقطه الاخرى غنتكلموا على الكينتي نتاع اليوم اللي كان واحد الكينتي صعيب بزاف، عقت به الصباح صعيب صعيب صعيب. غنبارطاجي معكم اللعب اللي لعبت. دونك كان خص تلعب تقريبا 9 حتى ل 10 ديال النوامر وتشد الكينتي، مي ما غيمكنش تلعبهم كاملين. اضطريت باش نلعب لا انا لا الجروب نتاعي اللي كيلعبوا قليل هكا، والناس ديال الجروب اللي كيلعبوا طويل 8 طوال بصحتهم بونيس كات اليوم. دونك ما كاينش بزاف لي شدوا البونيس، يعني شي جوج ديال الناس وصافي، هنيئا لهم وبصحتهم حتى هما يستاهلوا، راه كيلعبوا صحيح وكيغامروا بزاف صراحه. دونك نشوفوا نبارطاجيو معكم اللعب تاع اليوم، وهنيئا الجروب اون لي كاين تي فيب بالجيمليات نتاع اليوم لي سطابيناهم مزيان وكانوا ساهلين. يعني كنعزلوا الرينيون اللي غنلعبوا فيها وكنعزلوا الجيمليات اللي غادي نلعبوا فيهم اللي هما مسوقرين. دونك بارطاجي معكم اللعب نتاع اليوم. قبل ما نبارطاجي اللعب تاع اليوم غنوريكم واحد واحد الجوج ديال الناس. هذا الاول هادو محساده وتباعه، خليهم يشوفوا. هذا راه تبلوكا، الاخر تا هو جاي في الطريق غيتبعو. دونك شوفوا الكومونتير اللي كاتب نصابه غاباتير في امبراطور تخلص في الديزورد ديال الكوارتي غراتوي. دونك هذا راه اون لي كينتي وماشي غاباتير، في هادشي باش غادي نجاوبك. وحنا ما كنصبوا على حتى شي واحد، دونك حنا كنعطيو اللعب غراتوي في اليوتيوب بالعكس. هادشي اللي كاين. وعندي جروب فيب ديالي وعمرني حطيت حتى نمرتي، بحيث انا ماشي طلاب وما بغيتش بنادم يدخل عندي اصلا. بارك عليا الناس اللي هما عندي، اني معاهم ونموت معاهم. دونك ادي نقطه بوحدها. النقطه الثانيه، حاحا اش عندك ما تعطي والعاطي الله غير تتخور. حنايا كنخوروا السي ابراهيم كيبير. دونك خرج من هاد القناه وما تبقاش تتفرج، خرج بشرفك حسن من بلوكيك. هادشي باش غادي نجاوبك انت. دونك بالنسبه للعب نتاع اليوم 3 الساعه 11 هيا فين تلعبات مجموعه الى شفتوها. دونك 3 واحد عاوتاني تا هي ملعوبه، و جوج 11 تا هي ملعوبه. دونك كان سوء الحظ باش تجمعهم وصافي. كما قلت لكم كان خص طويل باش يتجمع، مالغري شي وحدين اللي لعبوا طوال 8 طوال راه ما قدرناش باش نجمعوا لهم كاملين، ضحينا بداك الواحد مع شي خيول وحده اخرين. دونك بالنسبه للجيمليات كنا في نهارنا اليوم 9 4 دارت 51 درهم، لعبوها جروب اونلي دي فوا الفوق. دونك هنا 4 6 15 فيها الجيملي ديال 93 درهم. دونك هادي جيملي 7 8 9 فيها جيملي دارها 25 درهم، مي راه كتريكيبيري فيها شويه مع الجيمليات الاخرين. هنا 2 6 8 دونك جيملي ديال 122 درهم. هاني الجروب فيب اونلي اللي كيثيقوا فينا. وهذا جيملي اخر 7 4 6 فيه جيملي ديال 43 درهم. هادشي اللي كاين حاليا الجيمليات ديال اليوم، حيت حنا كنبازيو على 3 4 جيمليات ما كنفوتوهمش بالنسبه للجروب اونلي فيب. هادشي كتبقى نقطه بوحدها، يعني مالغري نخسروا في الكينتي نرجعوا في الجيملي. دونك النقطه الثانيه
غنشوفو الكينتي ديالنا تاع 3600 مترو اللي غادي يكون ديكاترون. دونك غادي نحاولو ندوزوه بالزربه عاود بعاود وغادي نعزلو احسن ما عندنا ونعطيهم لكم. دونك اون كومونس افيك لو نيميرو 1 سي توغستان. لونترينور سي فوين، لو درايفر ريفيي، دوزيام بروميي تروازيام في لا ميزيك نتاعو. شوفوا واش بروميي اون ديكاب واش لا. بالنسبه لي على حساب لونترينور ديالو اللي هو الفوين، صراحه انا قبل كاع ما يدخل ونكملوا هادشي نتاعنا راه خصو يتلعب هاد الفوين. هيا كما كتشوفوا 16 بارطون هنا مولف كيس تقول 61 كيلوغرام ونص، 68 كيلوغرام في 16 بارطون، غدا 70 كيلوغرام. هذا راه تنقاز العود ملي كتزيد عليه الكيلوات عاد ما كيتبت وي كيقدر يجي في لا كورس نتاعو. دونك بالنسبه لي غادي ناخذ لكم لو نيميرو 1 كا فافوري. Et on continue avec le numéro 2, c'est Chichi de la Vega. Donc l'entraîneur Rob Colette, le driver Bouran, 4e, 1er, 2e et 6e في la musique نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد شيشي كيبقى 68 كيلوغرام في اوتو، نفس المسافه داير معاهم 4. غدا زادوا عليه كيلو، كان مشى فافوري في الديرني كورس ديالو، يعني غدا عاود صراحه لي مليح ويتلعب ك outsider. Et on continue avec le numéro 3, c'est Carisso de Gréchy. Donc l'entraîneur Fouet, le même entraîneur de numéro 1, Rede da Silva, qui est en garde de 4 ans, 1er, 2e, 5e, 3e في la musique نتاعو. كيبقى ضارب الراس مع هاد الكاتيجوري ب 64 كيلو غرام ونص. غدا زايدين عليه صراحة تقول بزاف، مي كما قلت لكم هذا راه تنقاز عاود ما كيأثرش عليه بزاف الثقل، الا كان صحيح راه كيثبتو بالعكس باش يجي. دونك بالنسبه ليا لو نيميرو 3 كا دوزيام اوتسايدر. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 4 سي اتر روج، نقطة حمراء. يعني هاد اتر روج راه لونترينور غرال، لو درايفر ريي، عنده برومي اي تروازيام في لا ميزيك نتاعو. كيبقى طومبا مع هاد الكاتيجوري طاح هنا 7 بارطون، 11 بارطون، 14 بارطون. دونك هذا كان عنده برومي اونديكاب ديالو اللي هو طاح فيه. غدا دوزيام اونديكاب نتاعو. كيبقى علامة استفهام على هاد العود هذا، وغادي ناخدو لكم في اتونسيون هاد لو نيميرو 4 ناخدوه في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 5, c'est Rem Fire. Donc l'entraîneur Diaz, le driver Ebeda, un de 10e, 5e, 5e et 3e في la musique نتاعو. مشى مع هاد الكاتيجوري ب 46 كونتر 1، لو ميم بوا كلاسا 10e. دونك غدا كنظن بانه ما عندوش حد معاهم ويعاود كلاسي 7e ولا 8e ولا شي حاجه بحال ما هكا. Et on continue avec le numéro 6, c'est Risk Brise 6. دونك هاد العود كيبقى ديال السيبل شاس. هنا في الهي داير واحد السيزيام معاهم نيت مشى ب 11. غدا زايدين عليه كيلوغرام ديال الثقل. شي ما يمكنش تقتلو، وديما راه فافوري وديما خصو يكون فافوري. Donc le numéro 6 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 7, c'est Let Me Win, خليني نربح. دونك لونترينور بواسنار، لو درايفر مورو غيمشي ب 67 كيلوغرام، عنده 3ام 4ام 2ام 6ام 5ام في لا ميزيك نتاعو. دونك مشى مع نفس الكاتيجوري دار معاهم 3ام 66 كيلوغرام. غدا راه غيمشي ب 67 كيلوغرام. كما كتشوفوا كورسا كتبقى مفتوحه وصعيبه صعيبه صعيبه بزاف. تقريبا هاد العودان كلهم كيتلعبوا، وغادي ناخذ لكم هاد السات كا توكار. Et on continue avec le numéro 8, c'est Jolie Marquise. Donc l'entraîneur Bernard de Blanda, Femela de 4 ans, le driver Berengor. Donc 9e بعد لا رونطري ديالو، عنده 5ام في السيبلساج اي 9ام برومي في لا ميزيك نتاعو. دونك هنا كما كتشوفوا 16 بارطون كان رونطري ما جاريش من شهر 12 لشهر 3 دار 9ام. ونقولوا هادي راه نو بارطون ما جراش فيها حتى هي ديال اريكلامي. هاد العود غيكون باقي ما رجعش لا فورم
ديالو. اضافه الى ذلك خاسر مع شيشي دو لا فيغا. هاد العود غندوزو وغنشوف لو نيميرو 9 سي ناياك. دونك لونترينور ميلميل لو درايفر دو غياز باقي ما دايرش الدخله هاد العام، عنده واحد دوزيام كاتريام في الهي. دونك هما دايرين وما دايرش الدخله هنا هي هاديك راه ما دايرهاش، ما جاريش من شهر 12. هنا ندوز بارطون، هنا 18 بارطون في الكومبينغ كنجا. دونك بالنسبه ليا غدا كاول كورسه غيدير فيها الدخله غندوزو. Et on continue avec le numéro 10, c'est Colbert de Berly. Donc l'entraîneur Marc Roland, le driver Philippe Perron, عنده 5e 3e 5e في لا ميزيك نتاعو. دونك مشى مع هاد الكاتيجوري ب 66 كيلوغرام، دار معاهم 5e و كان عنده لو بروميي اونديكاب ديالو، يعني طلق رجليه حيد دهشه مع مجموعه الخيول. بالنسبه ليا غدا هاد 10 غناخدو لكم كفافوري. Et on continue avec le numéro 11, c'est Brion de Fouquet. Donc l'entraîneur Fouine, le driver Ron Bonny. Donc arrêté في السيبلساج، طومبي في السيبلساج، 3e في السيبلساج، وعنده في الهي واحد 3e برومي. كنظن بما ان غدا غيكون عنده البرومي اونديكاب نتاعو واول كورسه في اوتوي. خدينا جوج عودان ديال الفوين، يعني هادوك هما اللي مزيانين، واحد فيهم يقدروا يجيو بجوج لي مالا. اي اون كونت هاد ال11 خليناه ما خديناش. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 12 سي مارتن سبيريت. دونك لونترينور نيكولاي فرانك ليكولاي، لو درايفر ليستراد، دوزيام في السيبل، بروميير في السيبل، دوزيام في الهي، تروازيام في السيبل، سيزيام في الهي اي دوزيام في الهي. دونك كيبقى هذا عاود كيدير السيبل و كيدير الهي او ميم طون. غدا بالنسبه لي عنده برومي اونديكاب. نشوفو هاد فرانك نيكولاي واش عنده غير هاد لو نيميرو 12 بوحدو ولا عنده شي عاود اخر. الا كان عنده غنحترمو كاونترينور وناخد ليه العود ديالو، الا كان شي واحد اخر نقدر نقتلو. مي غدا عاود ما كيبقاش ديال لاباس صراحه، وغناخدو لكم مالغري يعطيو لكم فافوري. انا بالنسبه ليا كتوكار لان عنده البرومي اونديكاب لو نيميرو 12. دونك ما قتلوش في خطره وغادي ناخدو توكار le numéro 12. Et on continue avec le numéro 13, c'est Florence سميتو فيميلا دو 4 ans كتبقى غيديها كوتان. لونترينور كوتان، لو درايفر شميدلن، عندها دوزيام في الهي، طومبي في السيبل، دوزيام في السيبل اي كاتريام في السيبل، تروازيام اي كاتريام في الهي، اي كاتريام في الهي اي واحد دوزيام في الهي. عندها واحد اريتي وطومبي. دونك الا ما طومباتش ولا اريتات مولفه بالانتصارات وبالدوزيامات وبالبرومييرات. مي غدا بالنسبه ليا كبرومي اونديكاب عندها غادي ندوزا ونخليها. ديجا راه خدينا 8 ديال الخيول ولا ناخدوها لكم كاتونسيون على حساب كوتان، باش اللي كيلعب زعما وكيزيد كلشي يقدر يزيدها، واللي ما عندوش الجدر يقدر يقمر عليها كاع ما تجي. انا بالنسبه لي نقدر نزيدها، وغالبا كنلعب لي شون توتال، يعني اول اي عود برومي اونديكاب عنده كما كان عنده كنبقى كنحترمو وكنشوفو. يعني على داكشي علاش كنلعب غالبا شون توتال، حيت كيخدموك بشي حاجه اللي انت ما غدورش ليك فراسك. Et on continue avec le numéro 14, c'est Last Final Jack. Donc l'entraîneur Mayor, le driver Biochel Bonis, عنده دوزيام، عنده سيزيام، عنده تروازيام، كاتريام اي سانكيام في لا ميزيك نتاعو في الهي. دونك ما غيكونش عنده غدا البريمي اونديكاب، لان البريمي اونديكاب نتاعو كما كتشوفوا هنا دارو في الكومبينغ، عنده كلاسا فيه 12 ودار واحد لونديكاب في الاول عاوتاني، يعني 18 بارطون راه كتشبه الاونديكاب ديفيزي. حنا هذاك اللونديكاب معنى به هو واش داير لي بارطون بزاف ولا دايرها شويه، يعني عاود ملي كيدير اول مره بزاف ديال لي بارطون كيدخل مدهشر. مي بالنسبه لي هذا العود هذا غدا كاول تجربه عنده في اوتوي غادي ندوزو ونضحي به ونخليه. Et on continue avec le numéro 15, c'est Issa. Donc l'entraîneur Biotel et Bonis. Donc le même entraîneur ديال هاد ال 14 عنده premier في الهي، عنده تروازيام اي سيزيام. كتبقى في ميلا دو 4 ans تاهي 11 بارطون 14 بارطون ضربات فيهم الراس.
دونك فونتين بلو كانسير مير كانسير مير كانسير مير. غدا بالنسبه ليا هاد العوده هادي كتجري في اريكلامي بزاف. غدا راه كينتي وفيميلا كتجري مع لي فيميل. بالنسبه لي انا ندوزا هاد بيوت لي بونيز محاش واش غيجيب حتى شي واحد غدا. و كونتيني on termine avec le numéro 16 c'est R Commodore. Donc l'entraîneur Melmel, le driver Desotter Mel, عنده deuxième sixième et septième في لا ميزيك نتاعو. دونك هنا ب 62 كيلوغرام كان كلاسا معاهم دوزيام في الكينتي اللي هو داز. بالنسبه ليا غدا كيبقى عود محترم وغادي ناخذ لكم كعود الثامن حيت خدينا جوج في اتونسيون بقى عندنا حق نزيدو العود الثامن ديالنا اللي غيكون هو هاد الساز. وغادي ناخذ لكم كواحد الاوتسايدر صراحه اللي عنده لا شانس كبيره باش يجي في الكينتي. هكا غادي نكون ختمت به الكينتي ديالي وساليتو وكنتمنى كلشي غدا يقدر يتخلص معنا. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا ودعموا القناه وتبارطاجيو مع صحابكم. واخا القناه صراحه راه مدعمه راسها واللي عنده كما كيقولوا. وخلي الحساد يدويو فيما غيدوي شي حساد بشي كومونتير غنبقى ندوزو لكم هنا باش تضحكوا عليه شويه وترجعوا تشوفوا الكومونتير ديالو. بون شونس الاخوان والله يعاونكم والله يخلينا معاكم ديما.